لا ميم شوز عشان نقول انها جينيراتريس ايكيفالون ا دير نقولوا انها سي اون باز ولكن يعني علاش واحد لا كونديسيون وعلاش واحد لا كونديسيون وحنا درنا دابا هي عرفت انا داك البروبوزيسيون عقلت عليها ويعني عارفه البلاسمون ديالها ولكن علاش من الاول كيقول لنا اننا خصها تكون جينيراتريس وخصها تكون ليبر باش نقولوا سي اون باز وفي داك البروبوزيسيون بالضبط قالوا شرط واحد يفي بالغرض. دابا هنا حنا عارفين ديمونسيون شحال حنا عارفين ان ديمونسيون ديال هي كتساوي جوج يعني انا غير الا خديت دو فيكتور ديال فواحد لا فامي خديت فيهم غير دو فيكتور المهم يكونوا دابا انا بانوا لي انهم ليبر كاغ ils ne sont pas collinaires دونك غنستنتج انها باز. لا كانت الديمونسيون ما فهمتكش. معروفه لا كانت الديمونسيون معروفه اي فامي عاطينها لينا ليبر الديمونسيون ديالها راه معروفه. ديمونسيون ديال ليسباس نعم وكنقول لك اي فامي ليبر الديمونسيون ديالها معروفه. الكاردينال ديال لا فامي معروف كتهضر لك لا ديمونسيون كنقولوا ديمونسيون ديال ليسباس فيكتوريال ماشي ديمونسيون ديال لا فامي. ديمونسيون ديال ليسباس فيكتوريال هو 3 في هاد لو كا ياك اولا ديك الساعه خصنا نشوفوا واش دابا حنا ما عارفينش ديمونسيون ديال دابا في هاد ديالك دابا اللي كتقولوا حنا ما عارفينش ديمونسيون ديال ليسباس فيكتوريال شحال فين واش دابا كنهضروا دابا على المثال ديال هذه التمرين هذا ولا كنشوفوا هذا لا على هاد التمرين هذا بالضبط واخا هذا حنا عارفين ديمونسيون شحال عندي هي جوج ديالاش انا كانت عندي ديمونسيون ديال الكير ديال الكير ديمونسيون ديال الكير هي جوج ياك الوغ انا عندي واحد دو فيكتور واحد دو فيكتور اللي اذا عملتهم اف ديال هاد اف ديال او غيكون كيساوي لي زيرو يعني اف ديال هاد لي فيكتور غيكون كيساوي لي زيرو يعني ان هاد دو فيكتور كينساوي الكير بما ان كينساوي الكير وحنا بجوجهم ليبر يعني با كولينير مع بعضهم الوغ يعني غيكون بشكل واحد لا باز بصراحه والله ما واحد شرط كافي شنو درت كانون تيوريم غتجبر تما كانون تيوريم وتهضر على هاد الشيء هذا في ليسباس فيكتوريال soit un cas espace vectoriel de dimension finie. Si B égale à U1 jusqu'à UN une famille de E, alors les propriétés suivantes sont équivalentes. يعني شنو واحد التيوريم اللي كنهضر لك عليه دابا هاد او اللي كان عندك في التيوريم نعتبره هو الكار واخا ياك اييه انا عندي واحد لا فامي اللي هي U1 U2 هما اللي جبرناهم تماك ديك اكس ناقص واحد وبحال هكا واحد فيكتور اخر جبرنا قال لك لي بروبريتي سويفونت سون ايكيفالون دونك انا عندي هاد لا فامي هادي ليبر ديال الكار علاش ليبر كار ils ne sont pas collinaires مع بعضهم معاك فهمتيني ولكن بي اون فامي جينيراتريس هي اللي ما عرفتش علاش اللي بغا حنا بحال كنديمونطريو عليها اللي بغا ديمونطرينا عليها ولكن علاش كي داروا نقزوا من هنا وقالوا هادو راه كلهم ايكيفالون راه هادي ماشي ديمونستراسيون ديك الساعه خصك تمشي ديمونستراسيون ديال التيوريم غتفهم علاش ولكن كتيوريم نستعملوها هذه هي النتيجه انا عندي واحد لا فامي فيها دو فيكتور وعندي ديمونسيون ديال هاد ليسباس كيساوي جوج وعندي هاد لي دو فيكتور انا عارفاهم ne sont pas collinaires donc sont libres مع بعضهم et donc ils sont libres ياك donc ils sont génératrices donc ils sont une base كيشكلوا واحد لا باز ممكن أشرف فهمتيني ولا لا سؤال ضغط واقيلا دابا في هذا المثال الكار الديم ديالو هو جوج
دونك يكفي لا فامي تكون فيها دو فيكتور. واه لا فامي فيها جوج ديال لي فيكتور. ودابا الا كان ديمونسيون ديال الكار ايغالا نومبر يعني ديال لي فيكتور اللي كاينين في اون فامي، دونك نقدروا نقولوا دوك لي بروبريتي كاملين. كلشي كتبت الفوق. تقدر تحيد اللي بغيتي. وي شكرا كاين في الكور. المهم بما ان الديم افيني دونك حتى الى باينه غادي نبينو غير وحده فيهم باش كنعرفو الديم. واخا فهمتك. دابا هما الديم جبدوها بهاد العلاقه هادي. هاد العلاقه هادي واش كاينه في لي بولينوم، واش كاينه في الدرس ديال لي بولينوم ولا كيفاش؟ حقاش انا ما عقلتش. وشنو هو الغون ديال اف؟ هادشي اللي بغيت نعرف. شنو هو غون اف؟ لو رون ديال اف هو ديمونسيون ديال ليماج د اف. وهاد العلاقه ديال هاد لو تيوريم دو رون كاينه في الدرس ديال اسمه الدرس الثاني ابليكاسيون لينيير. هو الديمونسيون شنو ديالاش؟ ديال ليماج. ديال ليماج دو اف. ديمونسيون ديال ليماج هي جوج. وشنو هي الديمونسيون ديال 3؟ هي 4. هي 4. حقاش كيكون فيها كيكون فيها واحد و اكس كاري و اكس أس 3 ياك. دونك صافي شكرا. C'est compris. Donc, deux l'exercice 4. Soit phi l'application de Rx vers Rx définie par l'application عطينا des polynômes x au carré p' زائد p au carré. Montrer que phi est linéaire. عاوتاني غناخدو نفس الشيء alpha fois ناخدو alpha fois p plus q ونضربو لهم الحسبة. نفس المهم نفس الحاجة غادي تخرج لنا نفس الريزلت. غندوزو على هدايا حقا صافي لينيير باينه كيفاش نبقاو نديمونطريو انها سي اون فامي سي اون لينيير. يعني كنحسبوا الفا بي بلس كيو وصافي كيخرج لنا لي ريزلت ياك. واخا ندوزو على هداياك. وي صافي غير دوزي. داكوغ. قالوا لنا من بعد ديتيرمينا كار ديال في اي كالكولي سا ديمونسيون. بي ابارتونون كار ديال في يعني خص في ديال بي تكون ايغال زيرو. يعني هاد اللعيبه هادي كامله ايغال زيرو حقاش هاد هي الديفينيسيون ديال داك في اللي عندنا. دونك هادي ايغال زيرو. دونك اكس او كاري بي بريم ايغالا ناقص بي ديال جوج. حقاش هنا عندنا بي ديال جوج في هاد القضيه هادي. المهم دونك ناقص بي ديال جوج. الوغ هنا عاوتاني نخدمو بالدوغري. الدوغري ديال هذا ايغالا الدوغري ديال هذا زائد جوج. معرفتش بلا سمحوا لي. الدوغري ديال هذا الدوغري ديال هذا هو الدوغري ديال اكس كاري زائد الدوغري ديال بي بريم بي سكون. اور الدوغري ديال اكس كاري هي جوج. الدوغري ديال بي سكون les deux est constante. لا علاش ديفيرون دو علاش انفيريور ا زيرو. واخا الدوغري ديال حقاش دابا الدوغري ديال هادي راه ايغال الدوغري ديال هادي. اور الدوغري ديال بي 2 راه هي زيرو. و دونك الدوغري ديال بي بريم زائد جوج تكون كتساوي زيرو.